Okay، طبعا بعد ما بعنا اسلحة صار عندي هواي فلوس، راح نشتري يخت اعتقد. شوف فلوسي، انا اشتري مال قارب، بعدين فكرت قلت وانا دافع خلي اخذ شيء اكبر واسرع. Power boat، هاي luxury boat، لا هذا غالي 10 ملايين، انا 3 ملايين. هاي طبعا جزيرة وانا جاي امشي شفتها. شبيك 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 شبيك، اخفضها. انا شوف هندنيك احسن. Barracks فوق. 249، هاي خوش. خوش حصلت loot من هاي البيوت، قلت تقريبا 1 2 3 4 5 6، هذين 6 الواحد على 75، وبعد فوق 2 من ذني شيتاك اللي هو وين الثاني بعد. هذا ما احتاج، هذا سلاح. Okay، ايش عندنا هنا؟ معسكر هذا هناك كامل، اسمه واصلين له الجماعة. المشكلة هاي المنطقة حتى ما لها اسم، جزيرة ماكو شي. هذا الشي كضه يركض. أعصابك بس، أعصابك أعصابك، ما يسوي ركض. خليه يا عمي، حتى ما اريد اصعد، خليه تولي، حتى الصعدة ما اريد. تركض على شنو؟ ما تقدر قابل اكو لاعب يمكم. وصلنا لبعض الجزر، هاي جزيرة كبيرة اخي، اخر شي خلينا نشوف هاي الجزيرة. هذا ال deep water. هناك زومبي في المكان. بس ذولا سهلين لان بالماي معزولين، ما حد ما يقدرون يوصلون. Oops، يلا تعالوا هنا. منين جاني ما ادري. هذا محبوس بالماي خطير. هسه براكم هو هذا ال loot. هذول مقلتشين ما حاشا، خليني ما نشغل بيهم. احس روحي قراصنة الكاريبي. سلاح عادي. او لحظة، شلون عادي؟ هذا افضل من هذا طبعا. مدار مسميه هو MD. بعد ما عندنا شي. شوف ذاك الصندوق، هذا ما بي شي. سنارة. دش محتاج اللاعب. فين؟ ترى انت في عز الماء، يعني شنو نجتك الحرارة؟ هسه يتمرض. خوش حكي. شوف يا سلاح ما بيحط. المدخل. SVD قديم، ما اعتقد سعره غالي. ليش ما اخذتها؟ مثل التماثيل. ماكو شي. هاي اي الله جابك. بعد ما مسوينه. خليني حتى ما اتذكر انسى مكان هذا هنا. Extremely strong melee weapon to pass zombies head. معقولة قوية؟ تفيدني بالمواجهات. عشان هذا small pouch. okay كافي. ماكو فد شي محرز. او ذيابه. ما تموت، خرب يومك. خاب، انت مو مال احترام. ما اتفقنا عليك. لا ترجع لي فدوة. منو عايف طيارتي هنا؟ ما حد يدري. سلاح واحد BKB. ما حد يدري. جاي يسوي لك واحد يعرف سيارتي طيارتي مفتوح. اقفلها يا اخي. والله خلي اشوف بعد، خاف اكو سلاح ما نسيت اخذه. قوي. لا خوش طيارة حلوة. لا لا طيارة مرتبة، طيارة مرتبة والله، طيارة كلش مرتبة. اشوف انا الله يبارك لك بيها. كونش الجو دومه بس شوية الجو شوية أكثر إضاءة، مو حلوة الشمس. بس هسه أنا كاتبني هاي الحرارة منين إجتني؟ هسه حتى ملابسي كلها ناقعة، بعد ليش هيك؟ وهاي الدنيا مطرت. نهاية المطار هذا. ذاك زواق ما اعتقد قبل شي. هاي مغش بنايات السكنية. بوني. فودكا. امشي بس كون يوي ضمئي يزيد شو اسمه. بالعكس هي ماي همزين، هاي لازم ماي يحتاج. هذاك خوف السوبر ماركت. ايه Easter egg؟ تنباحة؟ شوف هذا السوبر ماركت. زومبي هذا؟ شنو هالطول؟ منارة. وقف البث يعني يطول الممر على ما تكمل. مو مشكلة ناخذ هذا. قد هو مدته؟ okay هسه السوق شو اسمه. الجنطة ناخذها امشي. Okay، اعتقد هذا المكان اقدر اوصل بيه ذاك المستودع فوق. او لا، مو. اها، ما اعرف شلون اقدر اصعد. تمام. هاي اكيد يقدر يسلقه، بس ما اقدر ارجع لورا، اخاف ارجع واموت. ايه، بقى عندي اثنين بعد. ثالث جزء ما راح اروح له، لان ما استبعد انه يكون يختلف. ها السلاح. طيب، ده اول شي وصلني له. احسن loot لقيتها باول جزيرة رحت لها، بالجزء الشرقي. قلت والله بعد لهذا. حتى إذا يتطور الأمر أكيد أنا راح أشمل روحي. بسرعة بسرعة بسرعة، شكو هنا عندنا كل شي. ماكو loot، ماكو loot. افتح يلا. Okay، كل شي عندنا هنا. هذا use it، ما use it. Okay، بعد ما عندنا شي هنا. شوفها على السريع، ماكو شي. شلون ننزل هنا؟ هاي مبين الشي قيم. Okay، نشوف هذا ماكو شي. هنا ماكو شي كذلك، بس هنا ناخذه special pants، اسمه مميز، قد يكون سعره. اوه، شنو هاي؟ ما توقعت هيك شي عالي. Military شفقة، loot جدا عادي حقيقة. هالشي ابا loot. خربانة. تمام، للأسف loot. flute عادي جدا، ما كان ضمن المتوقع. Switch server، افضل ال server من تيجي اماكن نضيف loot بيها. خلينا استراحة شوي جماعة. هسه نسحب 400,000 صافية. There you go, bud. Little cash in your account. Enjoy. Thank you so much for your support. 50. If you have any 50. questions, you just give us a holler. I'll be here all day. My name's Fade, by the way. It's good to see you again. هسه هذني ايش قد؟ هذني 305، 200 اعتقد. Later, man. هنا ذني. Cheers. تمام، هسه حصلت مطرقة ثور. بعد أبدأ برحلتي الجاية اللي هي الجزيرة.